الله يلا هاد الفرنسيين اللي خرجوا على السيطرة، وحق ربي اللي خرجوا على السيطرة. نتوما الحارس السابق ديال منتخب فرنسا، لو كنت مكان ديدي ديشان فلن اشارك ديمبيلي، فلن اشارك اوليسي او ديمبيلي امام المغرب. سامنحهم راحة استعدادا لمباراة نصف النهائي التي ستكون اصعب امام اسبانيا او البرتغال، واعطي فرصة لباركولا وشرقي ضد المغرب. هذا دغيا دار راسو طلع من نصف النهائي، يعني دار المغرب في كرشو. هاد الناس هادو دايرين المغرب في كرشهم. قال لك اودي كنت بلاص ديدي ديشان كنت غنريح ديمبيلي وغنريح اوليسي وغنعطي فرصة لباركولا وشرقي ضد المغرب، وغنخليهم يرتاحوا لمباراة النصف النهائي ضد البرتغال والصبليون. يعني هو خونا حاقر المغرب. هانتوما عقلوا، الماتش ديال المغرب وفرنسا كاين نهار الخميس مع 9 د الليل. الماتش ديال فرنسا والمغرب كاين نهار الخميس مع 9 د الليل. وعلى قبل ديك الهضرة اللي قال ديك الحارس غادي نربحوهم ان شاء الله، باذن الله غادي نربحوهم، وخا يجيبوا شكون يجيبوا.